جدو جدو. نعم جدو. شو عندك شيء؟ ماشي، بدي ادفع سند السيارة. قل لي شو فيه؟ كان بدي ابعت هول لعماتك بالارجنتين بالايميل. بالايميل؟ ايه ليش؟ لشو الايميل؟ شو الايميل؟ كيف بدي افسر لك؟ لأنه في قصص بدها وقت أكتر من غيرها، صار في قصص بدها وقت أقل. هلأ مع ال mobile banking app من بنك بيبلوس صار فيك وبدقيقة تدفع سنداتك، تسدد دفعات بطاقاتك، تحول مصاري أو تشيك حساباتك. مع الخدمات الذكية من بنك بيبلوس صار معك وقت. كيف بدي انزل لتحت؟ هي.